السلام عليكم متتبعينا الكرام، مرحبا بكم معايا في القناة ديالي. انتم كما كتلاحظوا معايا خديت ثلاثة ديال الدجاجات وفروج، ثلاثة ديال الدجاجات خديتهم 140 درهم ثلاثة بهم، وهذا الفروج خديته ب 90 درهم 1800. كما كتلاحظوا الدجاج غالي واحد شوية، ولكن انا عجبوني بغيت نتقداهم، بغيت نديرهم عندي في الدار في السطح. الزي بدا كيتصرف، بدا كيعوق حتى هو، شوف فين طالع، بدا كياخذ راحته. كلا الوجبة ديالو بالصحة والراحة. انا يلاه جبتهم، المهم يلاه كنوجد في هاد السجنه ديالهم صغيرة، باقي ما وجدتش ليهم بلاصة فين ياكلو. تبارك الله. دابا غير ديبانيت ليهم بلاصة الشريب وبلاصه الماكلة. من بعد غادي ندير لكم فيديو، غادي نجيب لهم الشرابه، غادي ندير لهم، نصايب لهم بلاصة فين ياكلوا. هانتوما هاد القفص هذا صيبتو، كنتمنى يكون ملائم ليهم بربعه، يعني يكفيهم. صيبتو هذا انا اللي صيبتو بيدي. اما خوتي كما كتلاحظوا هادو راه ماشي دجاجات كبار، هادو راه عتوقات، يعني راه قرابين للبيض، ومازال غادي نصايب لهم البلاصة ان شاء الله فين يبيضوا، وغادي نوجدهم يعني نهيئهم بالطعام باش يبيضوا يكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. وكنوعدكم ان شاء الله النهار اللي غادي يبداو يبيضوا وغادي نتبعوهم مرحلة بمرحلة، وغادي نستافدوا جميع ان شاء الله في تربيه الدجاج ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.